وتوام ربي يبارك. شوف واش جابوا لي معاه، هاتي شوف الفحله واش جبتي لي، نشوفوها مع بعضنا واش رسمت لي. عمي اقراها لي. عمي خليل أرجوك اصلح لنا السيارة وشكرا كثيرا. نوض عبز من عبز من. هي الطفلة نوضتها هاك سير سير. يا رب يبارك على الرسالة اللي كتبت لي، دبروا عليا واش نجيب لهم cadeau. زيد واحدة. ال plaisir كامل في فرحة الأولاد. شكرا. صل هارون احلى كهربائي في الدنيا. عندنا هذا البيام X5 واللي عنده العامين عندي برك واحد كاش. قبل ما نباشروا في التشخيص راح نوضوا المحرك، نوض سكانيوها. عندنا ECM module de contrôle moteur، خرجوا فيه ثلاث اعطال. celle de masse d'air اللي هو ال débitmètre، convertisseur de pression. مليحة ان العساس تاع ال parking توله معنا باللي رانا دخلنا هنا وفهم الفيلم وراح شعل لنا الضوء، بارك الله فيه. عندك مكوبيا direct tirage. ومن بعد كي تروح تمشي مليح. قصدك تلاقي في ال démarrage تاعها تلقاها ضعيفة ومن بعد زمان بعد تطلق واحد 4 secondes باش تروح. المعروف في ال défaut هذا كي تلاقي من بعد démarrer في البي ام دبليو عادة يكون مشكل تاع ال débitmètre، راح نفيريفيوه قادر يكون مسخ كيما رانا نشوفوا هنا درك la دريت معوجة بزاف. هنا هذه احتمالية كبيرة قاعدة تخنق فيها ما يدخلش الريح الكافي. كان راكب فلتر قبل نبوشي تولي هذه هنا تطبق كما كانت راكبه، وفي نفس الوقت نكونتروليو اذا فيها fuite d'air، اذا كاين ندا خفيف هنا في les dérites تاع التيربو نعرفوا باللي راهو كاين fuite. ما نشوف هنا بالعين المجردة باللي ال débitmètre فيه غبرة. هنا ال capteur تاعو نشوفوا باللي راهو فيه poussière. إيه حسرة في وقت ال 406 بكري شحال خدمت منه ال débitmètre وشحال نيطوايت فيه، كان بزاف تدخل له الغبرة ولازم تكون فنان باش ما يتكسرولكش les capteurs هذوك الشعرات صغار خلاص اللي جايين في ال capteur، جايين في اللاغونا وفي الميغان dCi وفي ال 406 HD وما شابه ذلك من السيارات اللي كاينين في l'âge هذاك. اول حاجة نديروها نيطوايو débitmètre على خاطر لو خرج لنا حتى في ال scanner. ancien modèle ما ننصحش تمسحوه هكا على خاطر فيه واحد ال capteur راح يتكسر. نزيد نحيو l'échangeur d'air هذا باش نطلعوا على l'admission تاع التيربو ونشوفوا la cabine تاعو est-ce que مليحة ولا لا، قادر دير لنا مشكل ما تدخلش الهواء مليح على débitmètre. circlips تاعها يبان ماهوش راكب في بلاصتو bien، قادر كنت تعود تتحرك هي تولي تدخل في الهواء من ثم ما يفوتش الهواء من هنايا على ال débitmètre، يولي détecter débitmètre باللي كاين fuite ولا كاين anomalie. الغبرة هذه تهلك التيربو كي تدخل خاطرش هي راهي dure كيما تهلك الشوميز الداخل، تهلك البيستون، تهلك ال segment، تهلك كلش الموتور الداخل. eh ben نقولوا باللي كي يعود عندك الفلتر مش مليح علاه تبدلو باش ال poussière ما يدخلولكش الموتور. بالاحمر هذيك راهي fuite تاع ما. هذه الريشة تاع التيربو هنا مبدئيا راهي تبان مليحة. هنا لازم تحس بال circlips باللي راهو ترشق. c'est bon سمعتوا كيف هذا؟ نركبوا ال débitmètre ونخرج نسيوها مع بعضنا. نتمنى يا ربي يكون هذا هو ال défaut. كاين خيط هنا مجروح، هذه تنحيها من داخل باش تولي هكا باش تقدر تدخل ما بين الخيوط. ركبوا ال cache هذا تاع الموتور عازل الصوت وعازل الحرارة. ال porte-filtre arrière هذه تركب هنايا خفيف ظريف. عندنا الكروشي هذا باه يحكم هنا ما تخرجش. la fiche راس المحاين débitmètre. السيارة مغبره بزاف بزاف بزاف. بالي essuie-glace تاعك راهو ميت. بعد ما نكملوا السيارة من التشخيص تاع العطب تاعها ولا من التصليح نعملوا له expertise كاملة شاملة، وال expertise هذيك عادة ما تكون مجانية. حنفيريفيو لك ما fuite تاع زيت، fuite تاع الماء، نفيريفيو له ايضا كش ما ريتيلات يبانوا لنا تاع la suspension، فيريفيو les balais essuie-glace، les pneus الى غير ذلك. السيارة عندها 6 شهور وما نضتش ولا démarra بها مباشرة. قولوا لنا est-ce que مليح ليها ولا ماشي مليح ليها، ومن بعد نجاوبكم نقول لكم هل normal ولا غير normal. هي مسرحه normal ما شاء الله. مليحة؟ مليحة الحمد لله يا رب. الحمد. كي تشوف بذرة العمل تاعك ناجحة هيك قدام عينيك ووثقتها معكم انا ونفرح، ما على باليش انتم تفرحوا ما تفرحوش، واش راح يكون ردة فعلكم قدام هذا الفيديو اللي درناها. والله غير شوف vraiment انا كنت على بالي انسيستيت باش تجي على بالي. انسيستيت كنت suis sûr et certain تلقى لي الحل. حبيت نفهم GMO à domicile، هذه service عملناه جديد. انا le premier jour درت الفيديو عيط، درت ال rendez-vous على اليوم 1:30، عندي 2 jours عيط rendez-vous على اليوم. اعطيونا رايكم في هذا الخدمة اللي درناها جديدة، هذا المشروع اللي درناه جديد، شبيبة صغار خليهم يخدموا، وفي نفس الوقت راح نقدموا خدمات للناس اللي راهم خدامين وما مش قاعدين، والله واحد مداير تجارة وما مش قاعد، عنده شركة وما مش قاعد، كاين بعض ال services اللي راح نقدموهم له à domicile في شركته، في برا، في ال parking، وايضا حتى في الكراج تاع الدار تاعو. اعطي اضربها هنا، شوف اعطيها اكسيريني في العقبة هذه، اكسيريني، اضغط اضغط اضغط. ما شاء الله ما شاء الله.